السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم فيديو جديد وموضوع جديد وحياه جديدة. طبعا حبايب، اتمنى قبل بداية الفيديو تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس، حسابات الفيس والانستغرام يطلع لكم، ايش تحتاجون راسلوني. بس خليكم ويا الفيديو. طبعا حبايب، اليوم مقطعنا شنو؟ ان شاء الله حبايب قلبي، دراجتي ان شاء الله اليوم راح تنباع، راح يجون ياخذوها، وان شاء الله راح اجيب دراجة. كلش كلش ناس قالوا لي: امير، جيب هاي الدراجة. اولا مو بوليسي، من هسه اقول لكم، كلش هواي ناس قالوا لي: امير، جيب هاي الدراجه. كلش هواي ناس، وعلى مودكم وعلى مود المتابعين راح ارجع لهاي الدراجه، وراح ارجع، يعني ما احرق عليكم كل شيء، فكله راح اسوي لكم مفاجات، راح تشوفوها بحساب الانستا وراح تشوفوه باليوتيوب. فيعني ما اريد اقول لكم شنو راح اجيب، انتم حزروا شنو راح اجيب. شيء كلش قوي، كلش كلش قوي. ان شاء الله شوي شوي راح يجون ياخذوها بدون، طبعا ما اعرف، هو قال بوش لو اخذ منك لو لا. انطيته المرايات وانطيته التجوه وانطيته السله. انباعت حبايب قلبي ب1,400,000 الدراجة مالتي. وان شاء الله راح اجيب الدراجة اللي هواي ناس قالوا لي جيبها وارجع لها. بس هسه ننتظر الولد يجينا من المحموديه. طبعا على راسي اهل المحموديه وكل شخص متابعني من المحموديه. فحماته ضعيفه، يجوز فحماته ضعيفة اعتقد. هسه من قلت لك؟ خلينا نروح نجيب سفيفه من الانشايه بالفرع، نجيب سفيفه من الانشايه بالفرع، نروح نجيب. نمشي، تعال. هلا البس. باردة. طبعا حبايب قلبي، هذا الشخص اللي راح ياخذ الدراجات، كل الخير مقدمه. طبعا راح ناخذ، طبعا راح اجيب سفيفه، لان تعرفون قلت لكم مكانه بالمحموديه، سيارة ما كيف ما تصير، لازم سفيفه، الدراجة ما توقع. يعني خليكم من الفيديو نشوف شنو راح يصير. طبعا كانت التجوه لان ما جاي يصير تقعد بالصندوق، راح نحطها هناك يم السيارة، لان بالصندوق جاي الشخط وحرامات كفر يتكسر. التجوه فتحناها، وهسه ان شاء الله نحاول نخليها بالسيارة، وان شاء الله الطب. وطريقهم بعيد بالمحموديه، يعني ما يقدرون يسوقوها، الدنيا باردة. والله ياو يسوقها ياو يقدر يسوقها، باردة الدنيا. شايفين كل الخير، شايفين كل الخير، انباع الحلال. الله وياكم يا ابي، الله وياك. باع الحلال، شايفين كل الخير حبايبي، باع الحلال، شايفين كل الخير. مثل ما تشوفون كل شيء ماكو، ما عنده دراجة. فانتظرونا ان شاء الله على جديد، نجيب لنا دراجة حلوة. شايفين كل الخير ان شاء الله، الله يشفيهم شرها. طبعا راحوا بالدراجة، لان ان شاء الله يوصلون بالسلامة. راحوا بالدراجة، مثل ما تعرفون لان باردة، فالعفو باردة ما تصير بالسيارة والدنيا باردة، فما اعرف شلون راح يوصلون. فان شاء الله يوصلون شايفين كل الخير ويستاهلون عن اهل المحموديه. اولا الساعة 9:30 راح يجينا صديقي العزيز من المدينة، نجيب له دراجة. طبعا كانت عنده دراجته بوليس وباحه ب1,000,000، وهسه راح يجيني قال لي: امير، اريد لي دراجة حلوة مناسبة. قلت له: احسن شيء عدله. فنروح للظلال ونشتري له وحده مناسبة مال رمبه، وسننتظر الوليد. بس خليكم ويا الفيديو. اهلا، طبعا وصل الاخ العزيز، شلونك؟ شلون صحتك؟ الله يخليك. يلا سد الباب. شنو وين هذيك بوليس بعته؟ واي مال من؟ مو مالتك، يعني عبالي مالتك، جاي اقول شو السالفة. طبعا حبايب، هذا الولد اللي راح نشتري له العدله، او نشوف شو نشتري، احنا هناك نفتح. بس حبايب، خليكم ويا الفيديو. حبايب، انطلقنا حاليا الى شارع الظلال، بس نوثق لكم كل لحظة بلحظة نشتري الدراجة اللي يريدها الشخص العزيز. بس هو انا اعتقد راح ياخذ له عدله لو بوليس. تاخذ بوليس؟ ما تاخذ بوليس؟ بوليس بعد من يعني انت عنده بوليس. ناخذ له عدله لو سكنس لو ثعلب لو ما عنده، ما يريد يريد يجيب. والله ايش قد ماكينته؟ هاي ماكينته. طبعا حبايب، حاليا يم محمد المصري بالرمبة بشارع الظلال، شو تريدون موجود، عدات بلادي، بوليسيات مزود، اللي ببالكم موجود. هاي ماكينة عدة تزويد والله اخر. هاي حبايب القطعة كلها مزود. شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ والله عمال مختلفة. شو هذا اليابان؟ شوفوا صدرها بيها wheel، الماكينة مالتها بالچيس وبالملح يابا، وعلى ال stand مالتها تزويدها مريح. بحاي ضربه مال بستم، هاي ضربه مال بستم، هاي مال بنزين. عندكم هاي عدله بوليسي؟ عدله. عدله. بال stand مالتها سمائي. شنو هاي؟ هاي بوشتها زيد، بوشتها 55. هاي شنو؟ هاي ولفين كبار لو اربعه؟ هاي ولفين كبار بوليسي. التزويده كلها مشمشي حبايب. المزودات يعني اختلف سعرها، واحد 600، واحد 700. هاي شنو هاي؟ هاي ب 55، وهذيك ثعلب. بس هسه هاي القطعة النادره، القطعة اللي ماكو منها بالعراق، جبلية 2000. هاي موديل قلت يابا؟ موديل ايش كم وحده بالعراق؟ ابد ابد ماكو من هالقطعه. هاي موديل 2019، ماكو بالعراق كله. صور الكوب. لا بعد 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 الكوب. كور مالته حبايب عدل، كورها عدل كتمان. هاي والصالنصة، صالنصة تزويدها غلط. ما تشوف لنا صالنصة، شوف البطنوش، دبلات، اشوف الملح، nozzle وليس كابريتر، يعني تزويده صدق قافل قافل. هذا رياض السلف مالتها. هاي nozzle 2019 سكة جبلي. هاي عدادها، هاي سعرها 18 ورقة. عندك هذا الصدر وهذا ال wheel، هذول البوليسات البلاديات. بس حاجي هاي صدق تزويد غلط. شوف النبي، الله اكبر. شنو هاي؟ هي فتش فلنجي دي ورا رياضي، يعني brake لي ورا يصير. بس شنو هاي؟ مال اليابان، نزولات الخلفية full. شوف شوف، وبيها كلتشات رياضة ايضا، كلتش خلف ورياضي. هي بس كورة كافي. بوشتها ما معروف ايش قد. هني الصالنصات اللي مال ماكس، بوليس، مال سكنس. هناك الاسد. وهاي الثعلب. هاي سكنس 2000 و ما ادري ايش قد، 2014. هاي سعرها كذا 14 لو 13 ورقة. هاي بلادي. مو بوليس اعتقد. صير بالمعز. هني المزودات، شوفوا هاي افكارها. لاني ارخص وحده بيه 28 ورقه، مال مطارح، لانه مال drag base وسوالف. فها صدر مالتها قزيم، ها صدرها قزيم. اكورها كورها تمارك، هذا كورها صليب، وهذا كورها مدري شنو. ارخص واحدة 28 ورقة بس full حياة. كل عندنا مال مطارح، لان البيت تنفجر، تاخذها البيت تشتريها تنفجر. قويات. طبعا حبايب، وصلنا للمعرض مثل ما تشوفون. ذاك وراي جاي يدور على اسواق، جوعان، اريد اشتري اكل. طبعا راح ناخذ هاي الدراجه، هسه راح اصورها لكم، المزوده البلادي full تزويد. بس جوعان، صار لي ساعة ادور على اسواق ماكو، ورحت الشارع فلسطين اشتري لي وحده هم، يعني اخذ لي وحده بس قفله وياي على السعر ولعبت نفسي، قلت خل تولي مال هاي. تمام حبايب، هاي الدراجة قلت لكم عليها 55، بيها وايد غرض مزودة، يصير لها ترتيب. فيها سيارة RGS وردي، كان فيها غراض حلوة. مقتنع؟ مقتنع اي، لا كيف لا. ايوه والله، هسه بنطلع بيها ونشوفها. هاي عندكم هاي مزودة، هاي بوليس وعنوان سنتر ماكس. كله على 950 وبيه المجال شيء بسيط. انا حبايب هذا الحلال الجديد مالتنا، انا حبايب الحلال الجديد مالتنا، حلال هذاك الاخ العزيز شايف كل الخير. طبعا بيها تزويد، ال double الخلفي RGS بنفسجي، ال back light لونها رماني، بيها يدات بنفسجي هم نفس الماركة KS، وهاي هم KS، بيها صدر، بيها شاير، يعني full full. دراجة كلش حلوة يا حبايب. يعني اي شيء تريدون، اي شيء تحتاجون، تعالوا لهم، قولوا لهم من طرفي. والله عدله هذا ابوي، يعني عندهم قطع full full التزويد، اي شيء تحتاجون بس قولوا لهم من طرفي. شوفوا كتبوا لنا شايف كل الخير، وشوفون خيرها وكتبوا لي حلوة لو لا. طبعا دراجة والله مو مالتي، للولد هذا صاحبي الاحمد. كتبوا لي حلوة الدراجة لو لا، وشنو يعني شو اجيب لها. يعني هو الولد جيراني، هو الولد يعني جيراني فياخذ راي، فكتبوا لي شنو احط، شنو اخلي له، شنو ما اخلي لها. بس انا اول شيء راح اجيب لها قبل wheel cap، قبل wheel cap بدون تفاهم، لان الدراجة كلش حلوة. وان شاء الله اللي ما عنده دراجة ان شاء الله يشتري له دراجة احلامه، الدراجة اللي يريدها. فكتبونا شايف كل الخير وقولوا لي حلوة ولا لا. هاي البوريش هذا لو شنو؟ تلميع هذا. تلميع، يلمع. اي هذا مو خشن. عشان بوريش وبوريش الحكاية. طبعا اعطونا، شوف شوف صور هذيك، اعطونا دواسات مجانا. لا شوف كذا مال رامبو، كذا مال حاول من تبغى. هذا جير هسه خلينا نشيل هنا. هذا طبعا الدراجة قلت لكم اي عدله اشتريها قبل هذا البيت بالزباله، قبل اشيله. عمو مو حلو. تشيل البيت تطق بالقاع الصير. طيب الحلال الجديد، يلا امشي. يا مشكورين. الحلال الجديد يابي، يعني الدراجة كلش قوية. يا الله عمي الدراجة كلش قوية يابي. انا اقول لك باوع خرب الجوال. كلها بالزباله، الدراجة كلها بالزباله، بس كماكينه لا عمي قوية والله قوية. والله شالها معدل 55 full، هي بعد 55. بس شوية تايره بنشر، يراد تبديل. يما اسم الله، راح انقلب. بدون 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 بدون. نزرق ابو حسن حجي، روح ما تريد. هذا اللي ورا ينشال قبل اشيله، بس ارجع البيت اشيله. يعني دراجة ما شاء الله كلش قوية يا حبايب. هسه بقى من نوصل نبدل يدين عود هناك. قول. نظافة وشكشوكة. فول حجي فول.